السلام عليكم، كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ اش تعاودوا؟ بخير؟ كداير مع الصحة؟ كداير مع البرد؟ والحمد لله يا ربي. ايوا بارد النيت يا البنات، البرد ديال بصح ماشي ديال بالعاني. هاد البرد ديال هاد العام نيت داز بحال الصيف ديال فاش كان الحال سخون، تاني داز الحال سخون بزاف وجا دابا البرد بزاف. ايوا الحمد لله. ايوا البنات غنشارك معكم المهم هاد الطبيله ديال ضيفاني وردوا عليا يا اختي. انا كانوا عندي شي ضيفان، المهم وجدت ليهم طبيله ديال في العشية. المهم دايرة هنا الرغيفات ودايره المسمن، دايرة الكيكه. المهم تنبغيو نفرحوا بضيفاننا الصراحة. ايوا واش غادي نديرو البنات؟ الحمد لله. المهم هنا مقاد الصالون. المهم ملي تيبغيو انا يجيو عندي الضيفان راه تندوز للصالون هو الاول في الصراحة، تنقادو تنشوف شنو اللي فيه. ضروري تيكونوا هكايا، تيكونوا الوليدات تيدخلوا ليه، تيكون شي حد تيدخل ليه. بسم الله، دوز على بركة الله. هنا غادي نعجن المسمن، نديرو غير في العجانه. هنا البنات درت الفورص، تندير الفورص كثر من الفينو. هنا راه دايرة شي نص كيلو ديال الفورص، الفورص الزوين ديال الحلوة باش يجي المسمن ديالو ممرق وزوين. وهنا عندي الفينو، درت هنايا زلافه ديال الفينو بحال جوج زلايف ديال الفورص. غندير مليحة، هادشي هو اللي تندير انا في المسمن ديالي. غندير مليحة، اللي بغا اختي السكر يديرو، اللي بغاش يديرو ما يديروش. المهم انا كاع درت السكر صافي. غادي نديرها في العجانه. المسمن انا تنعجنو في العجانه الصراحة تيفكني، ولكن الشيار لا، الشيار ما تيعجبنيش في العجانه. المهم تكون شوية دافيه مع البرد راه تيقصح المسمن. الا عجنتوه من غير من الروبيني راه تيكون بارد، ديروا يكون شوية دافي الماء باش تجي العجينة رطبه. صافي هنا غادي نخوي ليها الماء اللي غادي نبقى نخوي لها شوية بشوية حتى نعجنها. هنا تنخلط، هنا الماء تندير شوية الماء بارد وشوية الماء سخون. صافي هنا راه تعجنات يا اختي، صافي بارك عليها. غادي نحيدها من العجانه ونجمعها بشوية ديال الزيت. صافي شو راه رطبها، درتها فواحد البلاستيكه درت فيها شوية الزيت وغادي نحطها على جنب ونعمرها اختي اتاي. المهم تنكونوا في كوزينه نديرو هكا نديرو هكا، نشقاو هكا نشقاو هكا، ماشي نحطيو حنا واحد شقيه وحده. صافي غادي ندير البراد قدامي طيب. صافي هنا العجينة طلقات ليا مع درتها في البلاستيكه وشوية ديال الزيت، وغنديها ونجيبها هكايا فوق البوطاجي. ايوا صافي هنا البنات مازال ما سهلش الله نحيد هاد الجليج هذا وندير الرخامه، والله الا مازال ما سهلش عليها الله. ايوا ان شاء الله يا رب الله يعطينا غير الصحة والسلامة. صافي هنا قطعت المسمن ديالي وغادي نغطيه بواحد البلاستيكه ونبقى نورقيه بالوحيده. غندير وحيده فوق وحيده البنات، تيجي فنان تبارك الله، تيجي ممرق. وقتليت الا درتو ليه الزبدة، انا راه ما دايرة تما لا خميره لا خمارة لا حتى شي حاجة، راه غير الفينو بوحدو اللي دايرة تمايا والزيت. وتنهز الزبدة من هاد الزبدة هادي ديال الطوراق زوينة، انا تتعجبني هادي، تنورق بها دائما هادي. انا راه ما تنديرش ديك الزبدة الاخرى، ديك المانكاري اللي تيديروا في الحلوة ما تنديرهاش انا في المسمن، تندير هادي هي اللي تندير ديال الماكلة. صافي نبقى نورق بحال هكا مزيان حتى تبان ليا الفياضه هكايا من المسمنه. غادي نجيب الزبدة، الزبدة انا ما مذوباها ما والو، راه تندير فيها غير هكاك. غادي نرش شوية ديال الفينو. المهم البنات راه المسمن تيجي خطير الصراحة، وتيجي زوين، تيجي فنان بالزبده. دابا شوية الحال بارد، راه واخا تذوبوها تتجمد، اللهم ما تذوبوهاش كاع. صافي غادي نبقى نرد بحال هكايا جنيب على جنيب. هانتوما شفتوا راه صغيرة ماشي كبيرة، راه دايرة صغيرة باش نديرو وحيده فوحيده. صافي شوفوا البقعات كي دايرين البنات. صافي وغادي نرشو على هذه حتى هي، درت ليها حتى هي شوية ديال الزبدة وشوية ديال الفينو. صافي وغادي نرجعها بحال هكايا، تتجي فنه، تجي مرقه، راه ما تجي لا معجن لا شي حاجة، راه تيجي غزال تبارك الله. راه داير بقعات المسمن، راه تيبان لك ملي تتكوني تقادي فيه تيبان لك واش زوين ولا لا. في الصراحة الا كان معنزز وقاصح تتجري فيه وقلتي جرفك، راه عارفين راه ما غاديش يجيك زين، هذه راه الصراحة. صافي غادي نبقى بحال هكا حتى نكمل كلشي وعاد ندير الخبز. هنا راه غادي ندير منه الرغايف وندير منه المسمن. صافي هنا راه غادي نخبز المسمن ديالي في هاد المقله، عندي ثقيلة وزوينه في الصراحة، تجيب المسمن مكرمل وزوين. المهم قلت بلا ما ندير هكايا شي حتى المسمن تيجي زوين، حيت باغية ندير رغايف بغيت ندير جوج عجينات، قلت ندير جوج عجينه وحده نخرج منها الرغايف ونخرج منها المسمن، راه نفس العجينة بحال ها الرغايفات رانا وخرتهم والمسمن انا راه كملته. هنايا راه كنت صايبت الكيكه، كنت طيبتها هي مع الصباح، تنطيبها هي بكري، الا كانوا ضيفان كنت معلومة الكيكه راه تنديرها في الصباح، كيكة ولا بسبوسه ولا لي كاين، المهم هي والماضلين درتهم في الصباح. الصراحة الحلوة كانت عندي، اللهم ديما نعمه وحفظها من الزوال يا ربي. المهم تنبغيو الفرحة بضيفاننا. صافي هنا راه بنتي تتقطع الكيكه، المهم راه الكيكه تتجي زوينة، درتها في هذا المول الطويل هذا. الكيكه عادية يا اختي، عادية زينتها غير بالشوكولاط، ما راهي راه عادية الكيكه اللي تنديرو، كاس ديال الزيت وكاس ديال السكر سنيده، علبة دانون وثلاثة ديال البيضات. صافي يا اختي راه هادشي هو اللي درت انا في هاد الكيكه، غير كبيت عليها خويت عليها الشوكولاط. صافي تزيين تيبقى اختياري، راه حاجة تتكون بسيطة ولا زينتيها راه تتجي تبارك الله غزاله. هانتوما شوفوا كيفاش جات، راه جات فنه وغزاله تبارك الله. المهم والماضلين حتى هي جات زوينة في الصراحة. المهم تنبغيو نعمرو طبلتنا لضيفاننا. اتي ديالي هنا راه محمرة البريريد، كاينه هنا الحليوه، عندي الحليوه هنايا، راه كاينه عندي الحليوه على جوج ديال الشكالات. المسمن ديالي شوفوا كيفاش جا، تيجي فنن وتيجي مر، تيجي خفيف، تيجي واعر الصراحة. والرغيفات صافي هنا غنخوي الضيفان ديالو اللي تيخويو اتاي. ايوا المهم تنفرحوا بضيفاننا البنات، نتمنى تعجبكم هاد الطبيله ديالتي ديال الضيفان ديالي العزازين. وإلا عجباتكم يا اختي خليو لي واحد ال like فضلا وليس امرا، واللي ما مشاركش اختي في القناة ديالتي شاركي اختي في القناة ديالتي البسيطة. انا تنقول لكم دائما القناة ديالتي اختي تمشي على جنب الحيط، كلشي فيها ساهل، كلشي زوين. تنتمنى تعجبكم ان شاء الله. الا عجباتكم يا اختي خليو لي داك ال like ديالكم هكايا باش يطلع الفيديو ديالي عند ناس اخرين فضلا وليس امرا. والسلام عليكم حتى لشي فيديو اخر ان شاء الله يا ربي.